السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. الله يحفظك. الله يحفظك ان شاء الله. الله يبارك فيك. الله يعطيك العافيه. السلام، كيف حالك؟ السلام عليكم حبيبي. كيف حالكم؟ الله يسلمك. كيف حالك؟ الله يعطيكم العافيه. طمنون عليكم. وين ثالثكم؟ ثالثنا عنده حمله انسانيه في بغداد، اضطر انه يبقى بدالنا. طيب الله يعطيكم العافيه. زين، نعطيكم الشنط. ان شاء الله. اعطوني شنطكم. يلا. شنطه فيها فلوس. ناخذ هذه مع بعض. يلا اعطني شنطك. وهذه لصديقكم الثالث. الله يحفظك ان شاء الله. الله يبارك فيكم. احنا عندنا مبادرة طيور راح نطلقها ان شاء الله مع بعض. الله يبارك فيكم. تفضلوا. يلا. فكرة الخير لا تقتصر على الإنسان فقط، فكل مخلوقات الله تنتظر منا العطاء والرحمة. لهذا قررنا في هذا الموسم أن نطلق مشروعا أنتم أبطاله ووسيلة استمراره، مشروع إطعام الطيور. بدأناه في مواقع محددة، وتكفلنا بتوفير الغذاء لمدة سنة. يمكنكم الآن أن تشاركونا بتزويد مناطقكم وحاراتكم بمشاريع إطعام الطيور، لنعود لزمن كان فيه الأجداد يقولون: لن يجوع في أرضنا طير.